مسا الورد، مسا الحب، مسا العشق، مسا الغرام بشهر الحب. نحن بلشنا بشهر شباط، وبشهر شباط ب 14 شباط عيد الحب، فنحن من اول وبنبلش احتفالات. بس انا كنت وعدتكم انه فرجيكم لما بلبس المشية اللي عليها عين، فقررت اني البسها اليوم طبعا وفرجيكم اياها. هلا بقربها، بس اخترت اني نسق مع اطلالتي لو بالبيت هيدي الورده الجوريه. هلا هي كبيره شوي، بس عقد فرحتي عقد فرحتي، عرفتوا بكبر الاشياء انا. فقررت اني فرجيكم كل ال look كامل، وقول لكل ست اليوم بتتبعني. مدام اسمعيني شوي، لو ببيتك تلبسي إلك، بتجيبي بيجاما حلوة مرتبة وما تضبيها، البسيها، يعني ما تقولي يه لا بديش البسها هلا، يعني بتفنى عندك بالخزانة وانت بعدك ما لبستيها خفانة عليها تنتزع. شو جايبتيها لتصمديها؟ البسيها، كل شي بتجيبيه البسيه، ما تخليه للعيد. العيد الحقيقي هو لما انت بتكوني مبسوطة بحالك، اعملي شي بفرحك، بغير لك mood ك. جني الجنون فنون، والدنيا من دون جنون مملة، مثل ما انا هلا عاملة. خليني بالاذن منكم يعني فرجيكم المشية. كنت قبل صورت لكم اياها، وعدتكم اني فرجيكم اياها باجري. رح اخذ تليفوني، رح فرجيكم هي. ليك شو حلوة، أنا كتير كتير حبيتها. بتعرفوا عشو ندمت؟ بس ندمت إني ما جبت وحدة سودا منها، يا ريتني جبت وحدة سودا. يه جزداني هون، شو في ليه؟ انكمشتي انكمشتي. ليكو الفضايح، ليكو الجزدان وين؟ عن جد جرسنا. شو رأيكم باللي خبرتكم اياه؟ معي حق او لا؟ انت خلقي فرحتك، انت خلقي بسطك، انت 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 ايه. هلا كثير منكم رح يقولوا ريما هيدي مجنونه، لك هالورده العراسه. انا مبسوطه فيها، مغيرت لي mood ي، عملت لي look جديد بالبيت. شو في واذا واليوم على غير عادي، وبما اني حابه كثير ال look تاعولي، رح اعمل défilé، ما رح ارقص، رح اعمل défilé على غنيه، وانتو قولوا لي اذا حبيتوا البيجاما علي مع ال shoes تاعولي، واذا حبيتوا ال défilé لانه شيء جديد، يعني كل مره برقص، هالمره بدي اعمل défilé. Okay يلا go.